تقدر تعرفنا بالاسم ديالك؟ أستاذ عبد الرؤوف الفاسي، مسير من عام 1950 48, 47, مارس المسيرة، وأنا فخور بالمشاركة ديال الوداد في المسيرة، فرع المسيرة. حاليا 49, 48, أنا نائب première balle de la match. section sportive الوداد escrime. عملنا غادي نعملوا واحد التدريب من نهار 14 الى Merci bien. 18 افريل 1914، الاثنين والثلاث والاربع والخميس والجمعه. ووجهنا دعوات لجميع المدارس حتى المركب ديالنا 50, 48, c'est terminé. وهو المركز ديال الباسكت قاعة المسيرة، والأوقات C'est bien. من 9 إلى Allez, terminé, 18. c'est bien, vous avez bien fait. تنستدعيو جميع الأطفال اللي السن ديالهم تيفوت 5 سنين، 5 سنين إلى 12 13 سنة. هادو كلهم غادي نوريوهم كيف المسايفة، واللي عجباتو المسايفة غادي نقيدوه في la section ديال الوداد. وتنوجه الانذار لجميع المدارس والتلاميذ اللي يحبوا الرياضة، لأن رياضة المسايفة، رياضة السرعة، رياضة الثقة، رياضة اليقظة. ونتمناو ان شاء الله باش يكونوا هاد التلاميذ كلهم غادي يجيو في الاوقات ديالهم من 9 الى 12، وشكرا. شكرا.